عيني قلبي ليه عايزة تطلع حلو؟ طلع قمر. ايه؟ نعمل الوان ايه؟ على ذوقك بقى، بس مش حاجة فاتحة، يعني حاجة مفتوحة كويس. انا بس قولي لي في الاخر. اقول لك انا؟ قولي لي انت حابه الوان ايه اللي انت انا عايزاه؟ عايزة بس اللي هو تفتحيني كده تخليني فاهمة منوره. منور. ماشي. جاهزه؟ جاهزة يعني. اسكت مش كبرنا وفهمنا وذاكرنا النهارده بقى الفراق سالبنا. اسكت مش كبرنا وفهمنا